Like، متابعة و share، لأن اليوم جايب لكم منتج غير. اليوم منتج عشبي يغنيك عن الأصباغ ويغنيك عن الحنة، بخلاصة الزنجبيل والجنسنج والأرغان والصبار، يعني منتج عشبي ومفيد للشعر. اليوم منتجنا كندي شامبو صبغ. اليوم منتجنا من تروحين تصبغين بمبلغ عالي، وهم يأذي شعرك وهم يسوي عندك تساقط، والحنة استخدامها صعب والوانها قليلة. اليوم وفرت لك منتج اسود وبني بي وعشبي وعلاجي، وبنفس الوقت طريقة استخدامه جدا سهلة. يعني بمكان ما تخلين الحنة ساعتين على راسك، تطبين للحمام، اللون الاسود فقط 8 دقائق على الشعر يبقى، تطلعين لون شعرك اسود. اللون البني كذلك تستخدمينه 30 دقيقة، تطلعين لون الشعر بني بدون تقصف، بدون أذى للشعر، وكذلك معالج، يعني بخلاصة الأرغان والجنسنج والصبار، نعومة، علاج وصبغ. شركة مضمونة. هذا المنتج التايلندي، العفو، الكندي الأصلي، يعني منتج مضمون 100%. تحياتي لكم، عالم الأعشاب.